صباح النور البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديده على القناه. المهم البارح ما صورت لكم والو. كنت صايمه. أنا البنات اللي متبعيني في انستغرام راه عارفوا انني كنت صايمه، وصراحه ما درت حتى شي حاجه دو سبيسيال. راه قلت لهم غادي ندير غير بيتزا ودي توست، يعني ما نديرش شي حاجه كثيره فيو كو غير انا اللي صايمه. ان شاء الله غدا غيكون فاتح شعبان، دونك غادي نصوم حتى غدا ان شاء الله. غدا غنصور لكم. مهم نهار جديد، فيديو جديد. غادي نشارك معكم لا روتين ديالي في الدار، شنو كندير فاش يلا كنفيق زعما. مهم ماشي فاش يلا كنفيق، انا ديجا فقت جمعت الدار. درت لا روتين ديال كل نهار، فتحت الغبره، ديزانفيكتيت لي بواني، جففت الدار، جمعت الديوغ، البالكون، سيقت البالكون. مهم داكشي ديال كل نهار. اي لا روتين اللي بغيت نبارطاجي معكم هي شنو وليت كندير لوجهي. المهم شوفوا حجباني البارح صوبتهم غير هنا بالنتاف، نقيت غير هنايا شويه هنايا غير باش ما يبانوش عامرين بزاف. مهم كنديبانيو باش ما كان. دونك اليوم كيما قلت لكم فيديو جديد غنشارك معكم. اول حاجه باقا انا ما فطرتش. الفطور ديالي راكم عارفينه، شوفوا يانيس كيلعب لي فواتور ديالو. دونك الفطور ديالي راكم عارفينه، كنفطر كونفليكت ديال فيتنس، ويانيس راه غير كيشوفني كنديرو كيجي ياكلوا معايا. مهم يعني حتى هو راه فطرتو قبيله. غادي ندير الفطور ديالي، نفطر عاد باش غادي ندوز نصاوب الغدا، ندير الغدا يطيب، وديك الساعه نشارك معكم لا روتين ديالي وهانتوما معايا. بنات هو فيتنس اللي كناخذ هذا جديد، فيه شوكولا فريمون زوين. شوفوا داكشي علاش ناس كيجي يتسابق معايا باسكو فيه شوكولا. دونك انا سالي ليا. كناخذ هادو صغار، مي صراحه هاد المره غنبدا ناخذ الكبير باسكو كيدير ليا 4 ديال المرات ماكسيموم. دونك مهم ها هو فطوري غابيد و صحي او ميم طون باسكو فيه لي فلوكون دافوان. اي فوالا هادشي اللي كاين. فوالا في كيف ما شفتوا دخلت الكوزينه. المهم حيدت لهم داك الراس ديالهم باسكو فريمون ما كيعجبناش، وكيبقى فيه داك الجلده كتبقى باينه. دونك كنحيد لهم حتى الجلده. دونك خديت هنا غير 5 ديال الفخيضات كيف ما غتشوفوا. حنا راه كافيين، راكم عارفين انا واسامه ويانيس. مي غادي نسوطي معاهم شويه ديال الخيزو، غادي ندير معاهم شويه ديال هذا بوتيتوس. المهم غادي تشوفوا معايا كيفاش غنبريزونطي لي بلا. المهم بالنسبه للمقادير ما عرفتش واش فيه تنبارطاجي معكم هاد لا روسيت اولا لا، مي هذه شويه مختلفه على الاقامه اللي كندير دائما. المهم غادي ندير الزيت، زيت روميه وزيت البلديه. من بعد غادي ندير لقامه تقريبا ديال الحوت كامله، معلقه صغيره ديال السكينجبير، معلقه صغيره ديال البصل، حميره غادي ندير معلقه صغيره عامره ديال التحميره. غادي ندير الكمون، اسمعوا يا ناس شنو ندير. غادي ندير شويه ديال الثومه، غادي ندير الخرقوم. المهم راه عارفه غادي تقولوا لي الخرقوم ايفيتي، مي صراحه انا ولفت نطيب به. غنحاول نبدا نقصو، مي دابا ولات عندي اون ابيتود. شويه ديال الملحه. ماما البنات سمحوا لي سكت يعني ورجعت لكم. دونك كيف ما قلت لكم درت هادشي كامل. دابا غادي نزيد شويه ديال الربيع. اي المكونات اللي مختلفين هما انه كندير الكيتشوب
شويه ما تكثروش، المهم على حسب الكميه اللي عندكم. انا كيف ما شو دايره داكشي قليل. موطارد، معلقه صغيره ديال الهريسه، اي غادي ندير لا كريم فريش. المهم اللي عنده دانون نصوص يدير دانون نصوص، انا غادي ندير لا كريم فريش باسكو هي اللي عندي وما عنديش حتى دانون نصوص. دونك فوالا. المهم انا كيف ما قلت لكم لا كونتيتي اللي دايره راه قليله. دابيتود فاش مثلا كيكون دايره كونتيتي كثيره اولا جاي عندنا شي واحد كندير دانون نصوص كامل يعني، وكنكثر لي زانغريتيا. دونك المهم هكا غنخلط هاد كلشي صافي وغادي تدخلوهم الفران. فريمون البنات كتجي لا روسيت لذيذه ديال بصح. دابا كيف ما قلت لكم غادي ندير شويه ديال خيزو يتسلق باش ابخي نصوطيه، وغادي ندير بوتيتوس. ديجا انا عندي بوتيتوس واجدين، غادي نديرهم في الفران حتى هما تنقربوا نتغداو، وديك الساعه غادي نوريكم كيفاش غادي يجي غيجي لو بلا فاش زعما غنديكوريه وصافي. بون لي في باش يمكن يقدر ما يبانش لكم بزاف في لا فيديو. دونك غسلت وجهي بهذا سان ايف. انا خديت هذا ديال النعناع، صراحه كيفتح لابو كتحسوا بها يعني غافريشي، هو تيحيد حتى لي بوين نوار. انا ما عنديش مي كيحيد لي بوين نوار. دونك درت هذا بور دونتيفريز. كندير هاد بيغل دروبس فريمون صدق زوين. هو اللي كندير دابا كات دي كنت خديته من كارفور. الصراحه كان عندي واحد الصفريه ديال لاكول ديال لي باغ اللي كنت درت الاخرين اي عطى ريزولطا زوين. دونك هادو هما لي دو برودوي اللي كنستعمل صباح يعني كنغسل وجهي. بوغ لا كريم هيدراتونط بلاتي نوريكم، بزاف كتسولوني، ها هي طايحه هنا، بزاف كتسولوني عليها. المهم رسالات كندير هذه ديال بيوديرما، هذه كنخرجها ليا الديرماتولوج ديالي. دونك هذه هي الوحيده اللي كنستعمل. سينو بوغ البنات اللي باغيين اللي كيسولوني على شي حاجه كتحيد الحبوب، دونك كاينه هذه اللي لابو ديالهم غراس بيان سور. دونك هذا شي هاي بوغ بو غراس كيحيد الحبوب افاكلار كا بلس. دونك انا كنت متبعاها شحال هذه في التريتمون قبل ما نبدا الكوراكني، مي فيو كو كان عندي يعني ليطا ما نقولش لكم كيفاش دايره. دونك دزنا الكوراكني ما بقيناش في هاد افاكلار. دونك فوالا هادشي اللي كاين. و غادي نبارطاجي معكم واحد لو ماسك لي زوين، غادي ندير لا كاميرا في التريبي وديك الساعه نشرحو لكم مزيان. فوالا البنات دونك ها هما لي بوتيتوس ديالي قليتهم. غادي نجبد دابا البلا من الفوغ. المهم درت هادو راه كيتباعوا في الكارفور ديال كارفور نيت. دونك ها هما قليتهم غير في مقله، كنت غنديرهم في الفران مي في الاخر غير قليتهم. دونك فوالا غادي نديكوري الطبسيل ونوريكم كيفاش كيجي لو ريزولطا فينال. اي فوالا البنات دونك ها هو الغدا ديالنا. دونك كيف ما شفتوا درت شويه خيزو من الجناب، هنايا درت البوتيتوس ولصقت الفخيدات ديالي ديال الدجاج. دونك فوالا هذا هو الغدا ديالنا. درت شويه ديال الزيتون مشرمل كيتشوب وخبيزاتنا وبصحه وراحه. دونك فوالا غدا زوين وغابيد. ودابا نتغداو ونتلاقاو من بعد باش نوريكم لو ماسك اللي وعدتكم انني بارطاجي معاكم. بون تشوفوني بدلت حوايجي. المهم تغدينا يعني زدر لا سيستا ديالو و بدلت حوايجي. المهم جيت نبارطاجي معكم لو ماسك اللي قلت لكم عاد باش من بعد غنمشي ندير شويه ديال المكياج باش ما نبقاوش نحسوا براسنا بالملل. المهم ما بقيتش البيجامه ديالي كيف ما قلت لكم. بالنسبه لو ماسك اللي بغيت نبارطاجي معكم ديال لا مارك فوريو، المهم انا راه ديجا حليته بارطاجيت معكم ديك المره حق الباكاجين ديالو. دونك البارح استعملته في الليل. فريمون لو ماسك واعر بزاف.
كيدير ليفي ديال دوك لي زاباري الكبار اللي كيكونوا في دوك لي سونطر ديستيتيك اللي كيكونوا كبار. دونك كتجي بحال هكا. المهم شارجور وداكشي ديالها، هذه السوبور ديالها حتى هي فاش كتحط زعما. دونك كيجيو معاها هاد جوج ديال لي ماسك، هذا ماسك ديال النهار وهادو ديال الليل. دونك ديك المره وريت لكم هادشي وبارطاجيته معكم، دابا غادي نوريكم كيفاش كتستعمل. دونك كاينه اون ابليكاسيون غنوريها لكم، هي هذه ديال فوغيو. المهم كتكون لابليكاسيون عندكم في الكتاب ديال لا لو ماسك، ماشي لا بروس هي اللي عندي قبل. دونك انا ديجا كنت دخلت لي زانفورماسيون كاملين. دونك كتجي بحال هكا، انا دخلت بلي راه عندي هادي. دونك كديروا ديماغي، هي كتعطيكم كيفاش يعني تابليكيو. هنا عندي ديماغي، شوفوا كيقولك بقاي مابليا بوندون 5 سكوند، 1 2 3. المهم هي خدمات. دونك ها هما هنا داروا لك في باسونطي باش غادي تبداو. كاينه ديال الليل وكاينه ديال النهار. دونك غندير انا ديال النهار، غنوريك على ستارت. هنا خاصني نصور ليهم داك لو كود باغ اللي كيكون في لو ماسك. دونك فريمون كاينه واحد لي زيتاب اللي فريمون زوينين، انا يعني ماشي فيها التخسيخ بالعكس. دونك ها هو هذا غادي نسكانيه. دونك ها هو طلع ليهم كيوريوني كيفاش غندير لو ماسك. Fixez le masque actif UFO sur votre appareil à l'aide de l'anneau de sécurité avec le logo Foreo vers le haut. دونك غادي نحلوه وغادي ندخل لو ماسك. دونك ها هو لو ماسك كيفاش كيجي. الحاجه اللي باقا ما عرفتش هي واش كي ابليكيو دوطخ ماسك من غير هذا ديال لو فو ديال لو ماسك، ولا خاصك ضروري تعاود تشري. المهم حنا راه ديجا كتباع عندنا هاد لاباغي في ناندوان بوغ لي جون انتريسي، وغادي نخلي لكم حتى لو سيت ديالهم في لا باغ دانفو. المهم انا حطيت لو ماسك اي غادي نسدها. دونك فوالا ها هي سديتها. بقى شويه في يدي غنديرو. ابخي كيديروا لك ستارت يعني باش تبداو. غنوريك على ستارت اي كيوريوك لي موفمون اللي غادي يدير. شوفوا هي غتولي حمراء، كتبقى تطلق واحد Offrez à السخونيه. votre corps et votre esprit un réveil tout en douceur grâce à la combinaison de la LED rouge énergisante et de la chaleur qui prépare votre peau à recevoir tous les bienfaits de cette formule hydratante et anti-pollution. دونك فريمون البنات كتحسوا ان راه كاين ان ايفي باسكو كتطلق واحد السخونيه فريمون انكرويابل. Détendez-vous et profitez d'un massage du visage apaisant grâce aux pulsations T-soniques qui boostent l'hydratation pour un teint فاش frais et كتريلاكساو lumineux. كتحسوا ان لو ماسك تجي بينيتري مزيان في الوجه. مي احسن ايطاب هي هذه فاش كتبدا تخرج السخونيه، عاد باش من بعد كتبدا تبرد. l'application ديالو elle dure 90 À secondes. mesure que la chaleur diminue progressivement, la formule anti-pollution pénètre dans la peau, tandis que la LED verte apaisante révèle un teint plus lumineux et plus homogène pour un éclat qui dure toute la journée. Votre soin par masque intelligent est maintenant terminé. Si vous le souhaitez, vous pouvez répéter le soin. Sinon, jetez le masque activé par UFO et rincez votre appareil à l'eau courante.
دونك فوالا كيف ما كتشوفوا تقدروا تعاودوا لو سوان كيف ما تقدروا ديروه مره واحده. المهم البارح درتو انا واسامه درنا بجوجنا بروفيتينا من لو سوان. دونك المهم انا نسيت ما جمعتش شعري باش نابليكي. اي الحاجه اللي زوينه سي كو كتغسل. دونك كتغسل بالماء بحال لاباغي اللي عندي بحال لا بروس العلونه اللي عندي. دونك حتى هي كتغسل. و لا بروس ديالي كنت شارجيتها باقا مشارجيه بوندون 6 موا وهي مشارجيه ما ديشارجاتش. ودونك حتى هادي نفس الحاجه و لا غارونتي كتبقى فيها عامين. دونك غنخلي لكم لي زانفورماسيون في لا بار دانفو الا كنتو انتريسي. فريمون ان كو دو كور يعني هاد لو ماسك فريمون زوين بزاف. انا البارح ديالي فريمون حسيت به لابوت هيدراتات. دونك كما كتشوفوا كيبقى شويه فازك. كنبقى نعاون شويه بايديا باش نخلي لو ماسك يعني لو ماكسيموم في وجهي. دونك دابا غادي نخلي لو ماسك يشد بلاصتو شويه في وجهي وندير شويه ديال الميك اب ونرجع لكم. It's all the same, how some things never change. I couldn't stop and say no. It's all the same, you won't take the blame, even when you are blowing up. Oh my, you're my broken love. Nobody's gonna save enough. Oh my, you're my broken love. So come on, let me show you. Hey, I think she knows that, but I'm show it off. Hey, she playing cool now, but these my rules now. Don't play it off. So shimmy on. اي فوالا لي شيري. دونك هكا دوز الصباح ديالي. دونك هاد العشيه ما كاين غير راحه والسياحه كي كنقولوا. دونك غادي نبرك شويه نافيغي شويه في التليفون. المهم هكا شوفوا مكياج خفيف غير باش يعطي بون مين وصافي. سمعوا جوغ محيحه. غادي نمشيو ندير لكم واحد بتي كوكو معاها عاد باش نحبس لا فيديو. ما قبل بغيت نوريكم فاش كنبركو شنو كنحطو هانتوما معايا ولادي. هو المساند الرسمي للكونفينمون. راه قلت لكم الريجيم مشى. شوفوا كعب غزال راه هادشي اللي بقى. كنت جايبه فريمون كونتيتي كثيره. اسامه هو اللي كياكل دونك قاداه هو اللي بقى. دونك غنحط هكا ان بيتي بلاطو فيه الحلوه. المهم عارفاكم غتقولوا لي راه ما مزيانش مي راه هي اللي كتونسني صراحه فاش كنكون في الدار. اسامه راه كيحط حداه كوكا حتى هو. كوكا صراحه ما كيشربش القهوه بزاف سي بلوس كوكا. دونك بوغ الناس اللي غيسولوني على البلاطو خديته من درب عمر. دونك خديته ب 90 درهم 90 درهم. دونك فوالا ها هي هادشي اللي غنحطو حدانا. هو كيلعب في لي جو ديالو وانايا نبقى نضرب دويره في انستغرام ونتحدث معكم بيان سور في لي ميساج. ونمشيو دابا عند جوغ قبل ما نقول لكم السلام عليكم. فوالا البنات ها هي ديوغ بوغ البنات اللي كيسولوا عليها. شوفوا راه اسورتي مع التريكو اللي لابسه. دونك صراحه ما كندخليش بزاف باسكو كدير الزبيرات. دونك كنحاول نخليها بلوس في البالكون. مي يعني كيبغي يدخل يجري معاه. شوفوا راه كتقول لي حطيني شنو بغيتي شنو يلا غسلت ليها الصباح. المهم ماشي عومتها كندير لها غير لي لانجيت والطالك ديالها باش تبقى فيها ريحه زوينه. شنو شوفوا راه بدات كتكبر. قولوا لي نتوما وجهتكم بدات كتكبر ولا باقا. انا جاتني بدات كتكبر. المهم هادشي اللي كاين هكا غندوزو هادشي ديالنا. جيسبر تكون عجبتكم هاد لا فيديو. كنعطيكم رونديفو في فيديو ماجي ان شاء الله. جو في دو غرو بيزو. بسلام عليكم.